طيب احتياجات بقى الزوج في الحب بيحتاج ايه؟ الزوج بيحب الاحترام جدا، يحب اللي يحترمه، يكلمه باحترام، يحب اللي يقدره. عايزه تكسبي جوزك بجد، قدريه، اديله مكانته، حسسيه ان هو راجل البيت، حسسيه ان هو راجل حياتك، هو رقم واحد في حياتك، هو استاذ الحب الاول في حياتك، هو المعلم رقم واحد في حياتك. الراجل بيحب كده. بيحب كمان ان انت يعني تعززي منه قدام اهله، بلاش تتحضيه قدام اهله، بلاش تكسريه، بلاش تطلعي ستره وتهتكي ستره، ولا كذا ولا عامل لنا كذا ولا ما جابش كذا ولا كان ناقص. لا، ما تقوليش الكلام ده. ولا لا كلام عام ولا كلام خاص، لا كلام داخل غرفة النوم ولا كلام براها. ما تهتكيش ستره. الراجل كمان بيحب من الزوجة نعم وحاضر بس. يقول لك والله مش عايز حاجه، نعم وحاضر. انا عايز الطيبه اللي نعم وحاضر وتريحني. انا عايز اجي البيت الاقي راحه، الاقي لقمتي جاهزه، واحده مستنياني وبسمه حلوه ووش مفرود، مش جاي منكد وانا جاي مبسوط وابص الاقيها هي قافله ليه. هي اخر مره الصبح احنا كنا منكدين ولا كنا زعلانين. انا عايزه اقول لكم على مثال للحب. مثال للحب طبعا هنذكر النبي عليه الصلاة والسلام، ومواقف كتيرة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني سواء في عدله مع زوجاته أو في حبه لزوجاته. يعني حبه للسيدة خديجة اللي امتد بعد ما مات السيدة خديجة، بعد ما ماتها. وكان يجي من بعيد أختها يقول اللهم هالة أخت السيدة خديجة، حبا في خديجة. وكان لما يأتي له شاه يهدي أفضلها وأحسنها لصويحبات خديجة، برا بالسيدة خديجة. الزوجة دي كانت زوجة جميلة قوي، كانت بتحبها، ده كانت بتعشق، كانت بتعشق. وكانت مع زوجها لو وداها فين تروح شعب ابن ابن نروح. جاي من البيت، لا والله لن يخزيك الله ابدا. انت شفت ايه؟ شفت الناموس؟ شفت ملك؟ شفت ايه؟ لا تعالى موديك لابن عمي ورقه بن نوفل وهو يقول لك ايه اللي كان بيحصل. والله لن يخزيك ابدا، ما تخافش. تزعم جوزها. زوجك جاي في اي مشكله، جاي عنده قلق في شغل، عنده مشكله مع اصحابه، عنده مشكله بره، عنده مشكله مع اهل، في اي مكان. هي الزوجه ايه غير الطبطب؟ ابدا والله، وان شاء الله ربنا هيكرمها ويفرج، بس ما تخشيش بينه وبين اهله، ماشي؟ عشان الداخل بينهم طالع. لكن دعميه بالكلمات. الزوج بيحب كده جدا. النبي عليه الصلاه والسلام كان بيتفهم لاحتياجات زوجته، وكان بيحتاج ايه من زوجته. والله سبحان الله، هو المعطاء، هو المعطاء. ولكن كانت تصرفاته كلها غاية في اللطف، غاية في اللطف. بصوا موقف النبي عليه الصلاة والسلام، كان يوم السيدة عائشة، قام بالليل مشي. قالوا بقى ما كانش فيه انوار ولا الكلام ده، قايم بالليل يمشي. السيدة عائشة قالت بس سابني في نص الليل ومشي. راح فين؟ راحت وراه. فبقت يعني في جانب ظل القمر، عشان لو في النور هيبان خيالها، فكانت في جانب اللي في ظل القمر. شوف النبي عليه الصلاه والسلام، فلقته سجد وكانه بيكلم حد وهم بالرجوع. رجعت البيت، فرجعت بتعمل ايه؟ بتنهك من الجري، بتجري. فقال لها الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لها أتخبريني أم يخبرني الله؟ قالت له يا رسول الله يعني أنت مشيت بالليل وكذا فأنا غرت يعني. فقال لها يعني بتغاري عليا؟ قالت ومالي، مثلك لا يغار على مثلك. ايه اللي حصل؟ هي عرفت انها غلطت، فقالت له ماذا كنت تقول يا رسول الله؟ عدى الموقف. لما يجي الزوج بيحتاج حاجتين: الوضوح والصراحة من الزوج. لازم، ما ينفعش تبقي كده يعني، ما ينفعش كده انك تبقي ماشية في طرق كده، لازم تبقي مستقيمة سيدة كده ماشية. ما ينفعش تكذبي على زوج، كارثة، كارثة. أنا صراحة بعتبرها من أكبر العوامل لفشل العلاقة. الست اللي تكذب على جوزها، تكذبي عليه، لازم تبقي صادقة على فكرة. إيه اللي هيحصل؟ في الصدق نجاتك، في الصدق وقولي وتحملي. ده أخدتي قرار، عملتي حاجة، خربتي حاجة، بوظتي حاجة، قلتي حاجة، عملت قلت وبعدين ما كنتش واخدة بالي بقى، لا طلعت كده وخلاص، خلاص ماشي نصلح الموقف. الصدق. لكن إيه هو عمل إيه النبي عليه السلام؟ هي صدقت طبعا، سيدة عائشة صدقت. عمل إيه؟ عدى الموقف. الزوج يحتاج صدق وصراحة، وانت محتاجة منه، مش عادي خلاص، مش واقفين لبعض على الواحدة. لا، انت قلت الكلمة الفلانية، انت عملت الموقف الفلاني، لا ما يصحش منك انك تعمل كذا. هو ده الفكرة في الاول وفي الاخر، التفاهم ما بين الاتنين. الحب الحقيقي ان انت تفهم وهي كمان. من ضمن المواقف الجميلة جدا جدا للنبي عليه الصلاة والسلام،
تفهمه لاحتياجاتها، احتياجاتها يعني مراحل العمريه بتاعتها. يعني مره سابق السيده عائشه، كانت لسه حديثه عهد، يعني كانت لسه رفيعه، فجريت هي وسابته، هو سابها تسبقه. فلما بتقول كده لما حملت اللحم، يعني ما مليت بقى وكده، فقال لها تسابقيني، فسبقها، قال لها هذه بتلك. عارفين يعني ايه؟ اما نشط مراكز الذكرى الطيبه. عارفين فن صناعه الذكريات؟ لما اجي انت كزوج وانت كزوجه ناصحه، نشطي المواقف، الصور، الروايح، اللمسات، الاماكن اللي كان فيها زوجك انت وهو في حاله طيبه. احنا ما ينفعش على فكره نتخانق في الحته دي ابدا. الحته دي احنا فاكر الحته دي كنا بص مصالحين فيها، ما ينفعش نبوظها كده. تعالى نبعد شويه، خلص الموضوع. لو هو غضبان هيضحك، العبيطه اللي بتقول الكلام ده. لا لا لا، بص انت عارف بقى المكان ده ودايما دايما اعملي صناعه ذكرى طيبه. بصي ب5 حواس، خلي شكلك، خلي كلامك، خلي فيه ريحه معينه. يقول لك لا لا دي ريحه زوجتي، لا لا ده كده، خلي فيه يبقى، وخلي فيه لمسه حنونه. بعمل ايه؟ انا مسيطره على كافه الحواس. لما اجي انشط، فاكر الامر الفلاني، لو حطيتي البرفان هيرجع للبتاع، هيرجع للذكرى تاني اللي عملها. لو لمستي نفس اللمسه، لو تبسمتي نفس اللي مره الزوجه بتقول لي بصي انا كنت عايزه ارجعه بقى ذكريات ليله الدخله، جيت البس الفستان السوسته ما قفلتش، قلت اداريها بره تقنط. جت تعمل، قالت له بص الجزمه مش داخله ولا البتافانه حافيه ومن غير مش عارفه ايه. ده عيدي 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 ونشطي اماكن الذكريات تاني بينك وما بينه. يحصل ايه؟ يفتكر. احنا ما بنحب نشيل صوره سلبيه او موقف سلبي، مش بنقلب ترابيزه ولا حاجه، بس هو المفروض تقلب الترابيزه. اغير الموقف من سلبي لايجابي. نشطي الاماكن. شوفي رصيدك عند زوجك قد ايه. بنقول عندي رصيد حب، بحط فيه مواقف، بحط فيه افعال، بحط فيه كلام، بحط فيه كلمه طيبه، ذكرى حلوه، ونشط الذكرى دي. لما اجي انشطها ايه اللي بيحصل؟ بيهدى، يفتكر شويه، يقول اهو اتخميت، ربنا مش عارفه كانت واقعه ما يعلم منهم لله اللي دلوه. ولا الدنيا بتبقى كويسه. طول ما بنشط الذاكره وبصنع ذكريات جديده، طول ما انا عندي رصيد في بنك قلب زوجي.